ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم الله الله في أصحابنا تتخذ برضا من بعدي فمن أحبهم فبحب أحبهم ومن بغدهم فببغض بغضهم وخير امتي قرني ثم الذين لونهم ثم الذين لونهم والسلطان زل الله في الارض ما نهانا سلطان الله في الارض اهنه الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وان ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعيذكم لعلكم تذكرون قال الله تعالى فاذكروني اذكركم واشكروني ولا تكفرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله رسوله فقد رشده ومن يعصي ما فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي. يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فقد قال الله رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر الله أكبر لله الحمد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم الحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطاب أو كما قال عليه الصلاة والسلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله, الله, أكبر, الله أكبر الله أكبر ولله الحمد فيا أيها الحاذرون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله رسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون الله أكبر الله أكبر لا اله الا الله الله, الله اكبر الله اكبر, الله أكبر لله, لله الحمد بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين منكم فاستغفروه وتوبوا اليه انه هو التواب الرحيم <applause> الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد